شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نصايب معكم واحد الحريشه من طلب واحد المتابعة جزائرية مقيمة بالديار الاوروبية فرنسا. قالت لي ديري لنا حريشات، بغات لنا la recette ديال الحرشه. انا اليوم غادي نصايب معكم هاد الحريشات. بالنسبة للمقادير، عندي كيلو ديال السميده، كيلو ديال السميده مغربله، راني غربلتها، كبيت هنا في هذا الاناء وخليت هذا باش غنفند فيه. عندي واحد الخماره ديال الحلوة، عندي واحد ال vanille، عندي معلقه ديال الزبدة مذوبه، ها هي البنات معلقه ديال الزبدة مذوبه، عندي طريقه ديال الخميره ديال الدار، ها هي فورية، ولا عندكم المعجونه ما كاينش مشكل. غادي ندير واحد نص كاس ديال الزيت ها هو، وغادي ندير شوية الملحة وغادي نجمعوها بالحليب. خليكم معايا. غادي نكبوا البنات هاد النواشف، خمارة ديال الحلوى، هادي فاني، نكبوا هاد شوية ديال الخميره، نديرو شوية ديال الملحة، الملحة كتبقاو ديروا على حساب الذوق، ها هي الملحة. ديروا واحد المعلقة ديال السكر سنيده باش تحمر لينا، تحمر، ها معلقه واحدة ها هي. المهم البنات هادو هما النواشف، ها هما غادي نخلطوا النواشف اللي بدات معكم. كتخلطوا النواشف هما الاولين، حريشه ساهله. نزيدوا على هاد المعلقة ديال الزبدة اللي رحنا ذوبناها. البنات الزبدة كتجيبها رطبه وزوينه، اي نوعية الزبدة اللي عندكم ماشي مشكل. نكبوا واحد نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت. ان شاء الله المرة الجاية غادي نديرها معكم حريشات يكونوا مالحين باذن الله، معمرين باذن الله حتى المرة الجاية. هانتوما هي الغزالات ديالي. هادشي كتبسبسوه مزيان، كيدخل في هذاك السميده حتى السميده كلها تبسبس، تبقى لكم حتى شي حاجة ناشفة. ديروا partage، ديروا j'aime، الله يجازيكم بخير ويعطيكم صحيحتكم. les j'aime كتنساوهم ليا دائما، ديروا ليا j'aime الله يعطيكم السر، ما فيها باس ديروا j'aime، ما كنتخلصوا عليها. هاد القناة باقا صغيرة يلاه باديه، ما باقي حتى الربح ما تحققش، باقي السويع ما تحققوش. والله يعطيكم السر والله يجازيكم بخير. الناس تفرجوا في الفيديوهات من الاول حتى الاخر، تعاونوا معنا باش السويعات ديالنا يتحققوا. واللي ما بغاش كاع يتفرج يعرف يطلق التليفون يديرو في الكوزينة ولا في شي بلاصة ويخلي غير الفيديوهات دايزين، راه ربي غادي يكسب لك هذا الاجر. المهم البنات بالنسبة غادي نخلطها انا هاد الحاجة، غادي ندير لها الحليب. الا كان عندكم اللبن تقدروا تخلطوه باللبن. غادي نخلط بهاد نص ديال الحليب، الا كفاني هو هذاك، ما كفانيش غادي نزيد شوية الماء. الا جاتكم باقا شوية ما طلقاتش ديروا فيها شوية الماء ماشي مشكل. المهم راني قلت لكم المقادير، انا كنقول لكم المقادير. الحليب ما تشداش ديك اللقطة ديال الحليب. المهم ها هو الحليب باش غادي نجمعوا هاد الحريشه ديالنا. هذه كبيت فيها نص ديال الحليب صافي. انا جاتني هي هذيك نص ديال الحليب، جمع ليا هاد الخليط. وانتم الا جاتكم ناشفة ماشي مشكل، غادي نزيدو فيها شوية ديال الماء. صافي البنات ها هي تخلطات، غادي نخليوها هنايا، نحطوها على جنب ونخليوها شي 4 دقائق ولا 3 وندوزو نكوروها. وهذا هو السميده اللي حنا غادي نفندو فيها. يلا خليكم معنا البنات. بالنسبة للحريشه ديالنا كندير انا غير بهاد الغلاقه ديال واحد القرعة، تقدروا نتوما ديروها بهذيك الطابع. انا عندي الطابع كيجيني هذه اهلي اسهل، تجيني هاد الغلاقه اسهل. المهم هكذا كنديروا ليها. هانتوما البنات كنجيبوها كنفندها في هاد السميده. كنجيبوها كنفندوها في هاد السميده البنات. كاين بعض البنات تيقولوا لي عافاك راه الصوت ما كاينش. ان شاء الله دابا نشري واحد الميكرو نبقى نستعملو. كيقولوا لي حاولي تغوصي بزاف راه ما كاينش الصوت قليل. المهم خاصني ميكرو ان شاء الله دابا نشريه. ها نتوما البنات هاد الغلاقه، ها نتوما كندير لها غير هكذا ساهله، تعاودي تبقاي تقلبي فيها هنا في هاد الغلاقه حتى تقاد لك مزيان. ها هي انا كنشدو كنجمعهم هنا حتى كندير بزاف، عاد كنرميهم في المقله. نزيد معكم وحده اخرى. تحياتي لسوريا، تحياتي لسوريا الجزائرية اللي طلبات لي هاد الحريشات. ها هما حبيبتي ان شاء الله نتمنى كتجربيهم وتردي عليا في ال commentaire انهم صدقوا لك. قلتي لي ما كيصدقوش معايا الحريشات، ها هما ساهلين ساهلين، ما اسهل ما يكون هما الحريشات. ان شاء الله المرة الجاية غادي ندير معكم حريشات معمرين ان شاء الله باذن الله يكونوا مالحين. هانتوما البنات كنشكر الناس بزاف اللي كانوا معايا في ال live ديال البارح، كان ال live رائع. و dédicace لسوريا اللي بغات هاد الحريشات. ها هما حبيبتي الحريشات ان شاء الله بقاي معايا حتى التالي وتبعي داكشي المقادير من الاول حتى الاخر، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تنجح معكم الوصفة. شكرا بزاف على الناس اللي كانوا دخلوا معايا ال live البارح، الله يجازيهم بخير. الناس اللي كانوا في التعاليق واختي سمر الغزالة، ماتيو بارك الله فيه حتى هو الله يجازيه بخير، خويا ماتيو الله يحفظك. شكرا على مداخلتك القيمة، كنزيد نشكرك مرة اخرى، مداخله في المستوى تبارك الله ما شاء الله عليك. صمورتي الشاعره ديالنا. المهم البنات ها نتوما معايا، انا غادي نرمي هذا في المقله، بقاو تابعونا ان شاء الله تشوفوا هاد الحريشات كيفاش غادي يجيو. المهم البنات الحريشه ديالنا هي هذه، حنا غادي نقلبوها ان شاء الله. هانتوما معايا، ها هي بدات كطيب ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك. يا جماعة هي هذيك قد قد. شفتوا البنات ها هي الحريشه ديالنا كطيب. ها نتوما معنا الكبيدات ديالي ان شاء الله ملي غادي نطيبوها غادي نرجعوا للتقديم و j'aime partage وكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. والله يجازيكم بخير وشكرا بزاف على المشاهدة، كنبغيكم بزاف. ها نتوما معنا حتى نطيبوا الحريشات ونوريكم كيفاش جاو. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا، شوفوا كيفاش جاو رائعين فنين غزالين كيحمقوا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. المهم ديروا j'aime ديروا partage. لحد هنا وغادي ينتهي الفيديو. نقدر نحل معكم واحد الوحيدة باش تشوفوهم كيفاش جاو من الداخل. ها نتوما جاو غزالين تبارك الله، ها هي وجاو رطبين شفتوهم بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. ها نتوما جاو رطبين، ها نتوما شوفوا الشكل ديالها كي داير. ها هي الحريشه ديالنا رطبه وغزاله. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا. ديروا j'aime partage واللي جربتهم كتبوا لي في commentaire. يلا السلام عليكم، مع السلامة.